حديث يا صدر ويانا قالها ابو الحنانه. حديث يا صدر ويانا قالها ابو الحنانه. حديث يا صدر ويانا قالها ابو الحنانه. خدامك وتامر امر وبكل شدد تلقانا. حديث يا صدر ويانا قالها ابو الحنانه. حديث يا صدر. بسم الله الرحمن الرحيم. التيار الوطني الشيعي باسم عشائر جسر ديالى المجاهده حسب توجيهات سماحه القائد السيد مقتدى الصدر اعزه الله، عازمون على تحديث البطاقه الانتخابيه وعازمون على مقاطعه الانتخابات القادمه نصره وتأييدا وتوجيهات سماحه القائد الصدر أعزه الله. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم وانصر ولدهم. مقتدى يا الله يا محمد يا علي يا مهدي انصرنا. تلبية لنداء السيد القائد مقتدى الصدر، مقاطعون أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم وانصر ولدهم. مقتدى يا الله يا محمد يا علي يا مهدي انصرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. تأييدا وتنفيذا وطاعة لأوامر السيد القائد مقتدى الصدر، مقاطعون بالقضاء على الفاسدين. نداء سماحة السيد القائد المجاهد مقتدى الصدر عزه الله. تلبية النداء ان شاء الله قمنا بتحديث بطاقات الناخب، وعلى نجعل الصدر ان شاء الله سائرون. امتثالا وطاعة لسماحة السيد القائد مقتدى الصدر يقوم أبناء التيار الوطني الشيعي بتحديث البطاقة الناخب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أنا اليوم ومجموعة من الشباب ومن الأخوة كبار السن وكل اللي مشمولين بالانتخابات طبعا من مواليد 2007 وفوق، جينا اليوم نمثل منطقة التأميم والمناطق المحيطة بها طبعا بأعداد أكيد كلكم شفتوها، ونريد نوصل رسالة عن طريقكم عن طريق الإعلام الحر إن شاء الله. نقول إحنا كليتنا رهن الإشارة بيد السيد القائد، وكل احنا نقول له سيدنا تقول مقاطعون احنا مقاطعون، تقول انتخبوا احنا ننتخب، لان كنا ثقه بقراراتك وكنا ثقه بارائك. فاحنا ان شاء الله على العهد باقين، وان شاء الله كل اهالي التأميم اليوم كلها سيف بتار بيد السيد القائد، وان شاء الله احنا جاهزين لاي امر وبخدمتكم. احنا حياكم الله.